عمرك سألت نفسك في وسط التكنولوجيا والاي اي اللي احنا عايشين فيه ده كله، هل في جهل لسه عايش في وسطينا ولا لا؟ ده سكريبت النهارده وجهز نفسك معايا. في وسط التكنولوجيا والاي اي اللي احنا عايشين فيه ده كله، اقول لك برضو احنا لسه عايشين في جهل. هتقول لي ازاي؟ اقول لك مش معنى ان احنا مثلا في بلاد ارياف او بلاد معينه العلم فيها محدود، مع ان ده دلوقتي بقى نادر جدا، اقول لك بس برضو احنا لسه عايشين في جهل. والدليل على كلامي اقول لك ان العلم كله على كوكب الارض بالاي اي والدنيا الخربانه والتكنولوجيا وي وي وده كله، اقول لك ده كله عباره عن جهل. اقول لك هات لي مثلا اجمد عالم، اجمد واحد على الارض كله عنده كمية معلومات او عنده كمية علم بيدخل منها كمية فلوس من كمية المعلومات او كمية العلم اللي موجودة عنده، اقول لك ده برضو بني ادم جاهل. هتقول لي مين اللي بيقول المعلومة؟ انت. انا اقول لك العبد لله الفقير بيقول لك المعلومة علشان بمعنى صح. في آية نزلت في القرآن في سورة البقرة، أول آية ألف لام ميم. لو أقول لك لو البني آدم فعلا ده عنده كمية معلومات وعنده كمية علم مش موجودة عند حد تاني في كوكب الأرض، أقول لك خليه يجيب لي تفسير للآية دي. الشيخ الشعراوي نفسه قال إن الآية دي العلماء احتاروا فيها، وإن ربنا قصد يقول الآية دي علشان يفهمنا ويعلمنا إن مش كل حاجة لازم تفهموها، مش كل حاجة لازم تعرفوها، ساعات الجهل بيكون راحة لينا. الدليل على كلامي: وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم، وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم، والله يعلم وأنتم لا تعلمون، والله يعلم وأنتم لا تعلمون. يعني مهما بلغت من العلم، مهما عندك كمية معلومات وعندك كمية فلوس بتدخلها من العلم والمعلومات الموجودة عندك، عمر علمك ما هيجي حاجة في علم ربنا. انت اصلا ما تعرفش المستقبل فيه ايه، والماضي بتاعك كان فيه ايه، وما تعرفش الحاضر بتاعك اللي هي الدقيقة اللي جاية هيبقى فيها ايه، مهما انت بلغت من العلم. فانت اوعى تفتكر نفسك ان انت عشان بقيت متعلم ومتخرج من كذا ومعاك شهادة كذا انك انت هتشوف نفسك على اللي اقل منك. انت في الاول وفي الاخر جاهل وانا جاهل وكلنا جاهلين في علم ربنا. فانت لو معاك علم ادي بيه غيرك، انفع بيه غيرك، وتعاونوا على البر والتقوى ولا تتعاونوا على الاثم والعدوان. انت لو معاك علم ادي بيه غيرك، بدل ما انت عمال تتنك وتشوف نفسك على غيرك. في الاول وفي الاخر انت جاهل، وبقول لك في وشك ومش خايف منك. سلام.